بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. حياكم الله أيها الطلاب الأعزاء. أخذنا في الدرس السابق كيفية التعديل. طبعا كيفية التعديل مجرد أن تضغط هنا وينقلك إلى هنا، يسترجع لي البيانات إلى هذه التكستات، ومجرد ما أعدل هنا وأضغط تعديل تتعدل لي في الجدول. طيب، الآن إن شاء الله تعالى في درس اليوم سوف نأخذ الحذف. سوف نأخذ ماذا؟ الحذف، كيفية الحذف. هنا قمنا أنا أريد الآن أن أضيف هنا رابط للحذف. مجرد الضغط عليه يحتذف لي العنصر الذي أحدده أنا. أقوم بنسخ هذا الكلام، كوبي، وأتي إلى هنا أضغط بيست. هنا ماذا؟ سأكتب حذف. طيب، الآن هنا الهدف delete، وليكن ماذا؟ delete row، delete r، يعني يحذف لك السطر. الآن أقوم وأنشئ هنا ملف من نوع PHP. هذا الملف مهمته الحذف. قلنا delete r.php. الآن هنا لاحظوا ماذا سوف أفعل. سأتي إلى هنا أخذ كود الاتصال. كان من المفترض أن نعمل كود لاحظوا معي جيدا. سأقوم بنسخ هذا الكلام وأقوم بلصقه هنا. طيب، هذا هو كود الاتصال. الآن إن شاء الله تعالى سوف نقوم بإنشاء متغير وليكن ID. طبعا هذا المتغير ماذا سوف يستقبل؟ سوف يأخذ لي ماذا؟ get، يأخذ لي ID، يأخذ ID هنا فاصلة منقوطة. هنا الريسولت، طبعا هذا الذي تتم تخزين العملية، عملية MySQL إلى داخله، MySQL query. طبعا MySQL query. هنا لاحظ جيدا ماذا سأقوم بكتابة الأمر، أمر SQL delete. طيب، delete ماذا؟ student from، delete ماذا؟ student from student where، إذا ID يساوي ID الذي أريد أن يتم الحذف عليه، أي هذا المتغير. طيب، طبعا هذا الكلام أين سوف يتنفذ؟ هذا الكلام سوف يتنفذ لي في ماذا؟ نعم، خلونا في البداية نجرب سيف. الآن أتي إلى هنا إلى الشو delete row. الآن أضغط سيف. أتي إلى هنا أضغط refresh. الحذف، أنا أريد أن أحذف آخر عنصر. ما هي المشكلة؟ نعم، أتي إلى هنا وأقول
هذا الكلام يتنفذ لي هيدر. ماذا؟ أفتح القوس ومن ثم أكتب الهدف. الهدف هو هذا، الهدف هو يعني من هنا. طيب لاحظ جيدا، طبعا في البداية location ماذا؟ أفتح شرطة فضة، أقوم بلصق هذا الكلام BHB. الآن أقوم بوضع هنا فاصلة منقوطة، ومن ثم أضغط سيف، ومن ثم أضغط ماذا؟ سيف. أأتي الآن إلى هنا وأضغط ريفرش. نعم، لاحظوا هنا يقوم بالحذف، هنا يقوم بالحذف بكل نجاح، يحذف لي هذا العنصر الذي أحدده. طيب هنا هذه يعني تحدد هدف يعني العمل. هذا الكلام الذي فوق سيتم تنفيذه في ماذا؟ في هذه الصفحة. طبعا مجرد ما أضغط تعديل على طول، مجرد ما أضغط حذف على طول هنا اتشرف يروح لي أو ينتقل إلى ماذا؟ ينتقل إلى delete row.php. طيب إلى هذه ماذا؟ هذه الصفحة. طبعا هنا لاحظوا جيدا سوف يرتسل ماذا؟ الاي دي. سوف أقوم بإرسال الاي دي، أي عندما أضغط على هذا حذف رقم 10 سوف يتم إرساله إلى أين؟ سوف يتم إرساله إلى هذا المتغير، سوف يتم إرساله إلى هذا المتغير. هذا المتغير سوف يأخذه ويتم تخزينه هنا. الآن أقول له delete student from student. طيب احذف لي بيانات هذا الحقل كامل، هذا الرو كامل من جدول الستودنت. وير يعني إذا كان أو إذا يعني if أداة شرطية، وير الاي دي حق الجدول، هذا الاي دي يساوي ايش؟ إذا هو يساوي ماذا؟ الاي دي الذي أرسلناه من هناك، أي الرو الذي حددته أنا هنا 10 يرتسل إلى هنا ويقوم ماذا؟ بحذفه. طيب هذا طبعا هنا أيضا أنا أريد أن أقوم بإضافة شيء معين. لاحظوا معي جيدا. نعم، سأقوم بإضافة عنصر جديد مثلا هنا، وأقوم بإضافته فينه، وأقوم بوضعه هنا بجانب هنا إضافة جديد، يعني موجود خلاص. أنا أريده فين؟ خلاص هنا إضافة جديد، أقوم بإضافة أي عنصر. طيب وإذا أردت أعدل إلى أي عنصر، تعديل يتعدل لي. وهنا عرض بيانات. لاحظوا كيف قمنا بربط ماذا؟ بربط الصفحات مع بعضها البعض. هنا إضافة جديد تأتي لي هذه الصفحة. طبعا هنا ما أريد عرضه أنا هنا. عرض البيانات في ماذا؟ في الأد. أقوم بإضافتها في الأد. سيف. لاحظوا جيدا. نعم، كيف؟ عرض بيانات إضافة جديد، عرض بيانات إضافة جديد، والتعديل وعرض بيانات. هذا ما أخذناه، وإن شاء الله تعالى اشتركوا في القناة، وإلى دروس قادمة مفيدة ومهمة جدا. وإن شاء الله تعالى يتم تطوير هذه القناة
لكي يتم الأداء بالشكل الأفضل والأجمل. كونوا معنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.